أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله وتعالى عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله وتعالى عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله وتعالى عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله وتعالى عما يشركون.